السلام عليكم شباب، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا ترونسبور دوزيام ماجوراسيون. كما عرفنا لي ماجوراسيون اللي نقدروا نصادفوا في ان فاكتور لا تي في ا، ترونسبور، لومبالاج. اليوم غادي نشوفوا ترونسبور à la charge du client est effectué par le fournisseur. Donc transport à la charge du client effectué par le vendeur par ses propres moyens. هنا هذه الحالة شنو هي أن transport à la charge du client est effectué par le fournisseur. Ok. يعني le fournisseur عنده les moyens de transport، غادي يشد هذيك السلعة وغادي يصيفطها للكليون بلي مويان ديالو وغادي يحسبها عليه. اوكي، لان علاش غيحسبها عليه؟ لان في الاتفاق الاولي اتفاق ما بين الفورنيسور والكليون يعني بان المصاريف ديال النقل على حساب لو كليون. مزيان. دونك عندنا هنايا لو فورنيسور عنده المويان دو ترونسبور، غادي يصيفطها لمن؟ غيصيفطها للكليون. دونك غيصيفطها بلي مويان ديالو وغادي يحسبهم عليه. دونك هنا باع عليه ان سيرفيس، هنا باع عليه ان سيرفيس. سي بور سولا il va facturer avec la marchandise. donc frais de transport يتفاكتوراو على الكليون هما ولا مارشانديز. وفي هذه الحاله غادي يستعمل الكونت 7127 اللي هو فونت اي برودوي اكسسوار. اوكي. دونك انا اوطون كو فورنيسور فاش كنصاوب لا فاكتور كندخل فيها لي فري دو ترونسبور وكنفاكتوريها ب 20% et non pas 14% حيت ماشي سوسيتي دو ترونسبور. سي بون. دونك نشوفوا هذا ليكزامبل. عندنا فاكتور نيميرو 60A، عندنا المونطون بروت 1000 درهم، عندنا هنا الغميس 1%. دونك شحال تجيني؟ هي 10. دونك 1000 ناقص 10 هي 990. هذا سي كوا؟ سي نيت كوميرسيال. ابخي نحيدو غميس ديال 2% غتعطيني 19.80. 19.80. دونك يعطيني ان دوزيام نيت كوميرسيال اللي هو 79.20. غنزيد عليها لي فري دو ترونسبور. شحال هاد لي فري دو ترونسبور؟ 140 درهم. دونك غادي نجمع التوتال، هاد المونطون توتال اللي اور تاكس هو 1110.20 وغادي نحسب عليهم بجوج لا تي في ا شحال؟ 20%، يعطيني 22.04. وغادي نجمع المونطون اور تاكس مع التي في ا يعطيني المونطون تي تي سي اللي هو النيت ابيي 1332.24. دونك انت عندك هاد لا فاكتور كيفاش غتقدر تدوزها في الجورنال؟ Très bien. الكونطابيليزاسيون سامبل واللي معروف الاشياء البديهيه اللي هما شي الكليون غيبدا يقيد اول حاجه لا دات لوبيراسيون، بعد غيدير في الدي بي اشا دو مارشانديز الكونت ديالو 6111، يتبع الترونسبور سور اشا 61425 بالمونطون ديال الترونسبور اللي هو 140 وغادي يزيد عليها التي في ريكوبيرابل سور شارج 222.04. طبيعة الحال في هذه الحالة ما عندناش ليسكونت، بالتالي دونك ما غاديش نديرو. وغادي ندير هنا لو مود دو ريغلومون على حساب لو مود. الا كنا قلنا غنخلصوه باغ شيك دونك غادي نديرو بونك ونديرو 1323.84. ولا كان عندنا بثلاثة بمعنى لي 3 مود دو ريغلومون اللي هو بونك كاس فورنيسور، غنشوفوا كل حاجة على حدة ونكتبوهم هنايا ونحطو كل مونطون ا سا بلاص. وبالتالي نختم لارتيكل جورنال ديالي باش بالرقم ديال لا فاكتور اللي هي لا بيس جوستيفيكاتيف اللي اعتمدت عليها باش نصاوب ان جورنال. فهمتوا؟ شي الفورنيسور شنو غادي يدير؟ دونك ديما كيبدا بالدي بي كيدير لو مود دو ريغلومون يعني لو نيت ابي اللي عندك 1323.84 على حسب الطريقه ديال الاداء، واش خلصتيها باغ بونك يعني شيك ولا باغ اسبيس كاس ولا اكريدي كليون ولا بثلاثه. ليسكونت بطبيعه الحال في هذه الحاله دونك ما عندناش، اون لا مونسيوني ايسي باش نشرحوا لكم بان ليسكونت ديما كيكون في هذا الكوتي. vente de marchandises on va créditer vente de marchandises باش بلو ديرني نيت كوميرسيال اللي هو 79.20. vente et produits accessoires 140. دونك في الحاله فاش كيكون عندك لو بور effectué par les propres moyens de fournisseur ولا البور فورفيتير ديما التي في ب 20% وكتكونطابيليزا باش بالفونت اي برودوي اكسسوار 7127. وكنختموا بالتي في 44.55 بالمونطون ديال التي في 222.04. وكنختموا بطبيعه الحال بالنيميرو د لا فاكتور اللي هي لا بيس جوستيفيكاتيف اللي اعتمدنا عليها في هذا ليكزامبل لا فاكتور نيميرو 60A. سي بون. اوكي، نشوفوا الحاله الاخيره اللي هي لو ترونسبور effectué par un tiers transporteur. دونك شنو قلنا هنايا؟
لي فري ترونسبور شكون اللي غادي يتحملها؟ غيتحملها لو كليون. اوكي، شكون اللي غيقوم بالدور واللي غيقلب على الترونسبور؟ سي لو فورنيسور. دون سكا donc غنشوفو transport effectué par un tiers transporteur يعني دارتو une société de transport frais de transport récupérable. هنا غادي نهضروا على البور ديبو ولا port récupéré. OK. Dans ce cas, l'entreprise fait appel à un transporteur externe et paye les frais de transport dans un premier temps. يعني انا هو الفورنيسور غادي نقلب على ان ترونسبورتور غادي نخلصو au premier lieu ومن بعد جو في récupérer sur mon client. كيفاش غادي نريكوبيرا؟ غنحسبها عليه في لا فاكتور. اوكي، جو في لامبوتي او كونت كليون حتى لهنا مزيان. اوكي، دونك ملي غادي نجي لهنايا كيفاش غادي نكونطابيليزيو هاد الاشياء؟ دونك اون فا كونطابيليزي سيت شوز كوم سلا. الكليون فاش كيتوصل بلا فاكتور، الكليون فاش كيتوصل بلا فاكتور كيفاش يدوزها؟ اول حاجه كيكتب لا دات دو لوبيراسيون، achat de marchandises, من بعد transport بلي frais de transport و TVA récupérable sur charge. هنا TVA récupérable sur charge خصني نوضحها ان الترونسبور كنحسبوا عليه 14% ولا مارشانديز 20%، وبالتالي كنجمع هذوك لي دو TVA اللي عندي وكنسجلوهم هنايا. اسكونط بطبيعه الحال اللي عندي غنسجلو هنايا ليسكونط اوبتوني، وهنا لو مود دو ريغلومون ديال لو نيت ا بي واش بنك كاس و بيان فورنيسور، وكنختم بلا نيميرو دو بياس جوستيفيكاتيف. فهاد ليكزامبل دايرين فاكتور نيميرو 70A شي الفورنيسور. دونك اول ايطاب قلنا دار الفورنيسور هو خلص ترونسبورتور باش يوصل ليه السلعه للكليون. اوكي، دونك هاد لو ديرني هاد مثلا ترونسبورتور اللي هو سي تي ام غيصيفط ليه فاكتور، هاد لا فاكتور خصو يدوزها الفورنيسور. كيفاش غادي يدوزها؟ ترونسبور سور فون تيفي ريكوبيرابل سور شارج طبيعه الحال 14% لان سي اون سوسيتي دو ترونسبور. وهنا لو مود دو ريغلومون في الغالب قلنا كيكون بون، هنا على حسب التمرين نقدروا نلقاو اوتر مثلا اسبيس. لا فاكتور دونك اللي صيفط الفورنيسور للكليون كيفاش غادي يدوزها هو؟ هنا في الديبي كنديروا لي مود دو ريغلومون يعني نيتا باي على حساب واش خلص باغ شيك كنديروا بنك اسبيس كاس او بيان كريدي كليون ولا كنديروهم بثلاثه. الا كان عندك ليسكونت دونك tu vas débiter escompte accordé بالمونطون دو ليسكونت. Donc on va créditer, donc je vais dire le crédit, vente de marchandises, le dernier net commercial, état TVA facturé, le montant de TVA la marchandise, transport sur vente, le montant de transport, ou TVA récupérable sur charge 14%. هاد لي مونطون هادو اللي بالحمر هما اللي عندك هنايا. دونك هنا شنو درتي؟ tu vas solder هادشي اللي عندك في الديبي غادي تردو في الكريدي. دونك tu vas solder les comptes وبالتالي tu as récupérer ce que tu as payé. هنا استرجعتي هداكشي اللي خلصتي. فهمتوا؟ très bien. وبالتالي كنكونوا سالينا لا بارتي ترونسبور. نتمنى انني نكون توفقت في الشرح، ونشوفكم فيديو اخر نحاولوا نهضروا فيه على لومبالاج ان شاء الله. Bien sûr, غنشوفوا des applications et des exercices concernant la facturation qui contient des réductions commerciales, des réductions financières, des majorations de TVA et de transport. OK؟ يا دمتم في رعاية الله. نشوفكم في فيديو آخر، وما تنسوناش بطبيعة الحال بالدعم ديالكم بالتعليقات ديالكم. سلام.